البرنامج اسمه تربح تروح، برنامج بالنسبة لي انا ما نتصورش انه برنامج عادي. اعتقد انه مغامره، مغامره، وهو مشروع اكبر برشا برشا. هذا اللي صار 24 حلقة في 24 ولاية في 24 يوم في رمضان، نعتبره carte visite. البرنامج اكبر برشا. اليوم كما قلت البرنامج يعتمد على الاطفال، الاطفال بوجه مختلف، او خلينا نقولوا الوجه اللي نحبوه، اللي هما الاطفال اللي عندهم قيمة وشان. في البرنامج هذا الطفل يولي هو الكبير ونتحولوا احنا صغار. في البرنامج هذا الطفل يولي هو المعلم واحنا التلاميذ. في البرنامج هذا الطفل يتكلم، يعبر، يعطي رايه، فهمتني ولا؟ من غير ما تقليل من الشان، ماهيش بالعمر. هي ساعات المفاجاة والتلقائيه والمحبه، فهمني ولا، تجيك من عند الطفل، فهمني، والحكمة تجيك على لسان الطفل، وال message يجيك عن طريق الطفل ويكون اقوى برشا ومعبر برشا. مسألة التحديات. Donc هذا جانب. جانب اخر، برنامج فيه التحديات، les défis. حبينا من خلال les défis هذوما نوريو côté من تونس، نوريو شبوبية المهديه، نوريو شبوبية الكاف العالي، شبوبية تطاوين، تراكن. راني شفت بلايص انا درتها، راني بحكم اني يعني مارست المسرح درتها شليله ومليله، ولكن درتها في العمل. المرة هذه درتها كسائح، نتفرج، نتامل. ثم برشا بلايص في تونس.